السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين ورمضان مبارك علينا وعليكم. واليوم حيكون مقطعنا او طوال شهر رمضان راح تكون مقاطعنا يومية. حيكون عندنا 30 مقطع طوال شهر رمضان. حسمي المقاطع اللي حتكون في شهر رمضان او سلسلة المقاطع اللي راح تكون في شهر رمضان حسميها سلسلة باترون من كتاب. أنا اخترت لكم هذا الكتاب اللي هو كروشيه بوردر. ليلة رمضان نزلت لكم مقطع كيف تعملي الإطار حوالين الأقمشة أو حوالين الملابس. هحط لكم رابط المقطع أسفل المقطع هذا. يعني أنت محتاجة تجهزي قطعتك اللي حابة تشتغلي عليها، سواء كانت شرشف صلاة، فستان، أو حتى لو كانت كمان قطعة كروشيه أنت مسويتها بطانية أو أي حاجة تانية وحابة تعملي معاها الإطار، تقدري تبدأي معايا. هحتاج للمقطع سنارة كروشيه مناسبة للخيط اللي عندك، أو أصغر أو أكبر زي ما أنت حابة. أنا مستعملة 2.4 ملم أصغر من المقاس المقترح للخيط. الخيط اللي أنا مستعملته اسمه ناتشر كوتون، ومقص وإبرة للتنظيف. وطبعا شيء أساسي الحاجة اللي أنت حابة تشتغلي عليها. وإذا عندك الكتاب تفتحي على الباترون عشان تتابعي معايا على الباترون. رح أبدأ شغلي في الباترون وفي كل الباترونات حقة الكتاب بإني أعمل دور أساس غرز حشو حوالين القطعة كلها. ففي كل فراغ راح أشتغل 2 غرزة حشو. في كل فراغ راح أشتغل غرزتين حشو. هذا حيكون معايا شيء أساسي في كل الباترونات أو في كل الإطارات اللي أنا راح أعملها إن شاء الله طول الشهر. فراح أبدأ حرتفع سلسلة وراح أشتغل عند أول فراغ أول سلسلتين، أول غرزتين حشو، في الفراغ اللي بعده غرزتين حشو، في الفراغ اللي بعده كمان غرزتين حشو، وحكمل لين أوصل عند الزاوية. في كل فراغ ما بين الزوايا راح أشتغل غرزتين حشو. حيكون عندي هذا هو دور الأساس في كل الباترونات إن شاء الله. طبعا على الغرزتين الحشو على حسب فراغك، فحاولي انك ما تكوني مكبرة فراغاتك عشان فراغك يتحمل الغرزتين وما يكون صغير وما يتحمل غير غرزة واحدة. شايفين كيف؟ في الزاوية راح أشتغل 3 غرز حشو، وراح أكمل بعد كده غرزتين حشو في كل فراغ. ولما نحاجي عند الزوايا راح أشتغل 3 غرز حشو. أنا حكمل خلف الكاميرا وحجيكم وقت التكفيل. هذا هو شكل قطعتي لين الآن. حكمل وأرجع لك.
الآن أنا قربت أوصل للنهاية. راح أشتغل غرزتين في الفراغ اللي قبل الزاوية. في الزاوية راح أشتغل 3 غرز حشو. في آخر فراغ راح أشتغل غرزتين حشو، وراح أقفل بمنزلقة في أول غرزة حشو أنا عملتها في بداية السطر. وهذا هو شكل قطعتي. كده أكون أنا خلصت من الدور الثاني من أدوار الاستعداد. الدور الأول كيف إنه عملته، إني أضفت الكروشيه للقطعة اللي أنا بشتغل فيها. ثاني شي عمل دور استعداد عبارة عن غرزتين حشو في كل فراغ، 3 غرز حشو في الزوايا. باتروننا لليوم 15 من رمضان، باترون رقم 38 في الكتاب. هذا هو شكل الباترون. راح أبدأ دوري الثاني بإني أرتفع 3 سلاسل بمثابة أول غرزة عمود زائد 3 سلاسل بمثابة فراغ، وراح أتجاهل غرزة 3 غرز حشو من الأسفل، وفي غرزة الحشو الرابعة راح أعمل غرزة كلاستر اللي هي عبارة عن عمودين بلفة غير كاملة. حتجاهل 3 غرز حشو من الدور السابق، وفي الرابع حلف الخيط على الإبرة وألف وأسحب من 2 وأخلي 2 موجودة على الإبرة. حرجع مرة ثانية ألف وأسحب من 2. الآن عندي 3 حلقات حسحب منها كلها. حرتفع 3 سلاسل 1 2 3. حتجاهل 3 غرز حشو من الدور السابق، وفي الرابعة راح أشتغل غرزة كلاستر اللي هي عبارة عن عمودين بلفة غير كاملة. حرتفع 3 سلاسل 1 2 3. حتجاهل 3 غرز حشو من الدور السابق، وفي الرابعة راح أشتغل غرزة كلاستر. حرتفع 3 سلاسل. حتجاهل 3 غرز حشو من الدور السابق، وفي الرابعة راح أشتغل غرزة كلاستر. حرتفع 3 سلاسل. أنا عندي غرزة المنتصف قبلها 3 غرز، فراح أشتغل في الغرزة اللي قبل غرزة المنتصف غرزة عمود. راح أرتفع 3 سلاسل 1 2 3. في غرزة المنتصف التالية مباشرة راح أشتغل غرزة كلاستر اللي هي عبارة عن عمودين بلفة ناقصة. حرتفع 3 سلاسل، وفي الغرزة التالية مباشرة راح أشتغل غرزة عمود بلفة. هذا هو شكل باتروني لين الآن. راح أرتفع 3 سلاسل، وراح أتجاهل 3 غرز حشو من الدور السابق، وفي الرابعة راح أعمل غرزة كلاستر. أرتفع 3 سلاسل، حتجاهل 3 غرز من الدور السابق، وفي الغرزة الرابعة راح أعمل غرزة كلاستر. حرتفع 3 سلاسل، حتجاهل 3 غرز من الدور السابق، وفي الرابعة راح أعمل غرزة كلاستر. حرتفع 3 سلاسل، حتجاهل 3 غرز من الدور السابق، وفي الغرزة الرابعة راح أعمل غرزة كلاستر. حرتفع 3 سلاسل. الآن عندي حتجاهل غرزتين في الثالثة لأنها مباشرة
إذا كان أنت عندك يكفي المكان إنك تتركي اللي إحنا بنتركه عادة 3 سلاسل تشتغلي في الرابعة، خير وبركة. ما عندك زيي راح تتركي غرزتين حشو، في الثالثة راح تشتغلي عمود، ترتفعي 3 سلاسل. في الغرزة التالية مباشرة اللي هي غرزة المنتصف راح أشتغل غرزة كلاستر، حرتفع 3 سلاسل. في الغرزة التالية مباشرة راح أشتغل غرزة عمود بلفة، حرتفع 3 سلاسل، راح أترك 3 غرز حشو، وفي الرابعة راح أعمل غرزة كلاستر، حرتفع 3 سلاسل، حترك 3 غرز حشو من الدور السابق، وفي الرابعة راح أعمل غرزة كلاستر، وراح أكمل باتروني لين نهاية الدور بنفس الطريقة. أنا حكمل خلف الكاميرا وأرجع لكم للتكفيل. الآن أنا راح أعمل الزاوية الأخيرة قبل الإقفال. ارتفعت 3 سلاسل، حتجاهل غرزتين لأنه ما عندي إمكانيات جاهل 3 وأشتغل في الرابعة، فراح أتجاهل غرزتين وأشتغل في الثالثة عمود، هرتفع 3 سلاسل. حشتغل في الغرزة التالية مباشرة اللي هي غرزة المنتصف، غرزة كلاستر، حرتفع 3 سلاسل. الآن راح أقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة من الأسفل، حعد 1 2 3. في الثالثة راح أقفل بمنزلقة وأنهي دوري. هذا هو شكل قطعتي لين الآن. راح أبدأ دوري الجديد بإني أعمل غرزة كلاستر. راح أبدأها بإني أرتفع سلسلتين بمثابة أول غرزة عمود بلفة ناقص، حرجع لنفس الغرزة أعمل عمود بلفة ناقص، وأكمل أسحب سنارتي من الحلقتين النشطة، حرتفع سلسلتين، حروح للغرزة التالية اللي هي غرزة الكلاستر، وحشتغل كلاستر سلسلتين كلاستر، حرتفع سلسلتين، وفي غرزة الكلاستر التالية من الدور السابق راح أشتغل غرزة كلاستر، حرتفع سلسلتين، وفي غرزة الكلاستر التالية راح أشتغل كلاستر سلسلتين كلاستر. أرتفع سلسلتين، وراح أشتغل في غرزة الكلاستر التالية غرزة كلاستر، حرتفع سلسلتين. الآن عشان أعمل الزاوية في غرزة العمود بلفة راح أعمل غرزة كلاستر، حرتفع سلسلتين، وحرجع لنفس الغرزة أعمل غرزة كلاستر ثانية، حرتفع سلسلتين، وفي غرزة الكلاستر اللي في المنتصف راح أعمل 3 غرز كلاستر يفصل ما بين كل غرزة وغرزة سلسلتين. أنا عملت غرزة كلاستر سلسلتين، الآن بعمل الغرزة الثانية غرزة كلاستر سلسلتين، حرجع لنفس الغرزة حاعمل 3 غرزة كلاستر، حرتفع سلسلتين. الآن في العمود راح أعمل غرزة كلاستر سلسلتين غرزة كلاستر، كلها في نفس الغرزة. وهذا هو شكل الزاوية حقتي لين الآن حرتفع سلسلتين، وفي غرزة الكلاستر راح أشتغل غرزة كلاستر،
حرتفع سلسلتين. في غرزة الكلاستر راح أشتغل غرزة كلاستر، حرتفع سلسلتين وحرجع لنفس الغرزة حشتغل غرزة كلاستر، حرتفع سلسلتين. في غرزة الكلاستر راح أشتغل كلاستر، حرتفع سلسلتين. في غرزة الكلاستر التالية راح أشتغل كلاستر سلسلتين كلاستر، حرتفع سلسلتين. في غرزة الكلاستر التالية راح أشتغل كلاستر، حرتفع سلسلتين. الآن أنا في غرزة الزاوية راح أشتغل في غرزة العمود غرزة كلاستر، حرتفع سلسلتين، راح أرجع لنفس الغرزة أعمل غرزة كلاستر، حرتفع سلسلتين. في غرزة الكلاستر اللي في منتصف الزاوية راح أشتغل كلاستر سلسلتين كلاستر سلسلتين كلاستر. إذا 3 غرز كلاستر يفصل ما بين كل غرزة وغرزة سلسلتين. الآن راح أعمل الكلاستر الثالثة في نفس الغرزة، بعدها راح أرتفع سلسلتين. الآن أنا في نهاية الدور راح أرجع لنفس الغرزة اللي أنا بدأت منها الدور، وراح أشتغل في نفس هذه الغرزة غرزة كلاستر أخيرة، حرتفع سلسلتين وراح أقفل بغرزة منزلقة في غرزة الكلاستر. كده أكون انتهيت من دوري الرابع والأخير. هذا هو شكل دوري لين الآن. أتمنى إن المقطع عجبكم وفادكم. لا تنسوا اللايك والسبسكرايب وتابعوا الجديد اللي راح ينعرض في القناة في الانستغرام، رابط الأكاونت أسفل المقطع. هذا كل شيء بالنسبة لليوم، وأشوفكم بكرة بإذن الله. باي.